حافظوا على الصلاة في أوقاتها خوتي، صدقيني ربي راح ييسر أمورك. انت خويا العزيز صلي صلاتك حبيبي، شحال تدي من عندك؟ 3 دقائق، كل صلاة 3 دقائق 4 دقائق، يا خويا نقولوا 10 دقائق، خويا 10 دقائق صلي صلاتك في وقتها من كدا وروح دير امورك حبيبي، عيش حياتك. صلاة ماهيش راح تديلك الوقت، بصح راح تفتح لك بزاف بيبان. وشنو هي النصيحة اللي بدلت لك حياتك؟ يا اخو الصلاة، يا اخو الصلاة، يا عبادة الله يا اخو، تبدل لك حياتك 200 درجة. ان شاء الله تكون فهمتني، ان شاء الله تي ثاني تكوني فهمتيني. الصلاة هي كلش خويا، الصلاة هي باب الخير، الصلاة هي مفتاح الرزق. اللي حاب الرزق يروح لصلاته، اللي حابة تتزوج حابة دير حياتها غير تروح للصلاة، بصح الصلاة تحتاج تكون في وقتها خوتي. الصلاة على وقتها، تأخير الصلاة فك للحصانة، ولذلك نلاحظ البنت اللي تأخر الصلاة والولد اللي يأخر الصلاة حياته متأخرة دائما، ودائما مهموم وموسوس وتعبان. الشهر الأول راح تشوفوا les résultats شابين، وراح تشوفوا بيبان الخير بداو يتفتحوا في وجهكم، راح تتيسر وتسهل بإذن الله. تهلاو العزاز.